الغرفة الحمراء. في ليلة باردة استأجر أدهم غرفة في فندق قديم بوسط المدينة. كانت الغرفة تحمل الرقم 306 وكانت آخر غرفة متاحة، رغم أن الفندق بدا شبه مهجور. عند دخوله الغرفة لاحظ أن الجدران باهتة وكأنها بنيت قبل عقود. الأثاث كان بسيطا، لكن ما لفت انتباهه هو باب صغير خشبي بجوار الخزانة. لم يكن يشبه باب الحمام، بل بدا كأنه يؤدي إلى مكان مخفي. فضوله تغلب عليه، فاقترب من الباب ومد يده ليفتحه، لكنه كان مغلقا بإحكام. تجاهل الأمر وأغلق الأنوار استعدادا للنوم، لكن بعد دقائق سمع صوت خربشة خفيفة قادمة من ذلك الباب الصغير. حاول إقناع نفسه أن الأمر مجرد تهيؤات، لكن الصوت تكرر، متبوعا بهمس خافت بدا وكأنه يردد اسمه: أدهم، أخرجني. تجمد في مكانه وعيناه تحدقان في الباب، وفجأة انفتح الباب ببطء شديد ليكشف عن ظلام دامس خلفه. لم يستطع رؤية شيء، لكن أنفاسا ساخنة خرجت من الظلام، وكأن شخصا ما يقف هناك يراقبه. تراجع إلى الخلف بسرعة والتقط هاتفه ليضيء المكان، لكن لم يكن هناك أحد. كان الباب مفتوحا على فراغ أسود وكأنه يقود إلى لا شيء. قبل أن يستوعب ما يحدث امتدت يد شاحبة من العدم ممسكة بإطار الباب، تليها عينان متوهجتان ظهرتا في الظلام. ارتعد قلبه، وقبل أن يتمكن من الصراخ اندفع كائن مجهول نحوه مطلقا ضحكة شيطانية. استيقظ في اليوم التالي على الأرض، والغرفة كما كانت، الباب الصغير مغلق وكأن شيئا لم يحدث. قرر المغادرة فورا، وعند مروره بالاستقبال سأل الموظف عن الغرفة 306 ليجيبه الرجل بصوت منخفض: الغرفة 306؟ لكن لم نسكن أحدا فيها منذ سنوات، إنها مغلقة منذ حادثة اختفاء أحد النزلاء. نظر أدهم إلى مفتاح الغرفة في يده، ثم عاد ببصره نحو الموظف ليجده يحدق به ببرود ويهمس: هل فتحته؟